اليوم صافي جيت غنفجر هاد الرمانه، حيت انا عييت، حيت انا قلبي زفر، حيت انا مبقاش عندي فين غادي نزيد الضربة. العائلة والو، مبا والو، الناس اللي كنعرف والو، وعبد الله واش انا اش غندير؟ عبد الله اش غندير؟ وما تلومونيش وكتشوفوني كنلوح فيديو ونعري تا صدري ونعري ترمتي نعري صدري نعري نتعرى وما يلومني حتى شي واحد، ما يصونيش ليا انا بنادم. الو واش معريه؟ الو واش كتعطيني فلوس؟ ها نهار انا كنتحز، نهار كنطيح كتعقلوا عليا، كيعقل عليا شي واحد، نهار كنطيح انا ونهار ما كنلقاش البنت واش غنوكلها وما كيعقل عليا حتى واحد. ما تلومونيش، ما عنديش مشكل نتصور بال deux pièces، على ود les vues نتصور بال deux pièces وما عنديش مشكل. علاش؟ حيت عييت، حيت ما معايا لا مي، ما معايا لا با، ما معايا لا عائلتي لا حتى حاجة. العائلة هي تيتفكروك العائلة. الو علاش لحتي داك الفيديو؟ الو علاش صورتي داك الفيديو؟ الو علاش درتي داك الفيديو؟ واش كاينه شي ام كتقول لها بنتها تجي عندك، امي تقول لها لا ما تجيش عندي؟ واش انا غير تزوجت لحتوني كالكلبه؟ صافي كنتو كتسناوني ديال 18 عام وتلوحوني ياكو. حسبي الله ونعم الوكيل في اي واحد من عائلتي، حسبي الله ونعم الوكيل. عرفتكم على حقيقتكم كاملين. انا مقطوعة من شجرة وما عندي لا ام لا اب لا عائلة لا تصيله لا تريكه، ما عندي حتى شي حاجة، عندي الله سبحانه وتعالى. ولا نتوما ما بغيتونيش، الناس ديالتي كاملين كيبغيوني وكلشي كيسول فيا وكلشي كيصيفط ليا message. تزوجتو ما عيطتوش ليا وما باركتوش ليا، ولا نتوما جيتوش عندي وما باركتوش ليا. السبوع هو الاخر ما فكروش يديروه ليا، ما قالوش لا ديروا السبوع لبنتنا، لا هادي لا هادي. حتى شي واحد ما كيوقف معايا، كنموت بالجوع وحتى شي واحد ما كيعقل عليا، ما كنلقاش باش نخلص الكرا وحتى شي واحد ما كيعقل عليا. فانا نهار غادي ندير شي حاجة ماشي سوق حتى شي واحد فيا، ندير اللي بغيت، نتعرى في الفيديو ما سوق حتى شي واحد، حتى شي واحد ما شغلو فيا، ندير اللي بغيت، انا حره في حياتي، ندير في حياتي اللي بغيت. وما تبقاوش تشبهوني ببنادم في الفيديوهات، حيت انا نقدر نصدمكم على داك بنادم، انا موسخه على داك بنادم. انا ما عندي ما ندير في حياتي دابا، ما بقى عندي والو، لا اله الا الله النبي رسول الله، ما عندي لا امي لا با لا عائلة لا حتى شي واحد، عندي راسي، ما عندي حتى واحد، وما غنحلف حتى واحد، وما غندير، ما غنراعيش بتاتا وابدا لبنادم، حيت انا عييت صافي. وعلى ود هادي، على ود هادي نفسد، على ود هادي انا خارجه بهاد الفيديو اليوم باش نقول لكم انا عييت، انا خارجه بهاد الفيديو اليوم باش نقول لكم انا تقهرت، انا خرجت بهاد الفيديو اليوم باش نقول لكم عاتقوني حيت دويت مع امي وسمعت شي هضره ما عجبتنيش. انا اليوم درت هاد الفيديو هذا جاية عندكم، انا كنطلبكم ها العار، انا مزوقه، لما عاونوني تعاونوا معايا، حسبوني بحال بنتكم، داكشي اللي ما داروش ليا عائلتي ديروا ليا نتوما وتعاونوا معايا، واخا تعاونوا معايا نجمع راسي شوية من هنا ومن هنا ومن هنا ونشرها لشي دار، وديك الساعة العيب والعار انك باقي جيت عندكم وقلت لكم عطيوني، ولا جيت وقلت لكم عاونوني، ولا جيت وقلت لكم شي حاجة. علاش؟ حيت صافي باش الواحد كيوصل بين ال fond ديال le fond صافي راه ما كيبقاش عاقل. وانا قارية وشبعانه قرايه و français anglais والاخر كان عندي وما دايرة والو. حشومه هادشي والله حشومه. وكتجي كتصور فيديو كيقول لك لا وقليله الادب، ها هو لا هذوك اللي صوناو ليا وقالوا لي قليله الادب، ها هو بغيتو غير نخرج لها طيطاي، غنخرج لها ماشي طيطاي ايزي تدوع، وفي الاخر غادي ندير الزيف وغنقول ان الله غفور رحيم. حتى انا كيما دارت شحال من وحده غندير اكثر منهم كاملة على ود هادي، حيت انا حتى شي واحد ما تيعقل عليا، حيت انا حتى شي واحد ما تيجي يدق عليا مول الكرا باش يعقل عليا، لا امي لا با لا عائلتي لا عائلة راجلي لا حتى شي واحد ماشي يعقل عليا حتى واحد. انا نقول لكم الخوت من الاخر، وانا اللي غيصوني لي يقول لي الو كي داير لاباس خويا ما تصونيش ليا الله يسهل عليك، ما تصونيوش ليا انا، ديك النمرة غنحيدها انا، ما تعيطوش ليا حتى واحد ما عيط لي يقول لي كي داير. علاش؟ حيت غير المنافقين، حيت لقيت الخير في شي ناس في اليوتيوب وما لقيتوش في عائلة اللي قراب ليا، وعائلتك تيتفرجوا وحشومه حشومه راعي وكتفرجوا فيا، كنطلب معايا ما عمركم صونيتو تقولوا لي كي داير لاباس. حشومه حشومه والله حشومه هادشي. وخوتي هذا الفيديو هذا درتو باش انا نوصل صوتي. علاش؟ باش نقول لكم انا صافي تقدروا تشوفوني في شوف تيفي، تقدروا تشوفوني في دوزيم، تقدروا تشوفوني في الاولى عما قريب، تقدروا تشوفوني في ما عرفتش فين البلاطو ديال دوزيم غنمشي ليه. علاش؟ حيت انا ما بقاش عندي حتى شي حاجة نمرق منها، ما بقى عندي حتى شي حاجة نخسرها، حيت داكشي اللي كيخافوا الناس يخسروه انا خسرته اللي الله عطاه. دابا صافي بكل برودة وببروده الاعصاب وببروده الدم صافي. علاش؟ حيت انا دابا غنهضر معاكم وغنجيكم au sérieux الخوت. Premièrement je suis désolée لا خرجت مني شي كلمة ماشي هي هذيك، نتوما عارفين حاله العصب. اول حاجة ما تبقاوش تجيو تنصحوني، اول حاجة. ثاني حاجة انا عارفه راسي اشنو كندير، هذه ثاني حاجة. ثالث حاجة انا ما بقاش عندي منين غنجيب السنتيم، اذا ايتها لعبه غادي نديرها غنديرها على ود بنتي، باش انني نضمن لها مستقبل، باش انني نجيب الحليب، باش انني نجيب les couches، باش انني نخلص الكرا. اذا ايتها حاجة غادي نتلام عليها صافي. حيت انا طبت راجلي خارج كيدور، الا ما لقيتش خدمة، الو فلان عاوني انا عنديش، الو امي عطيني ما عنديش، الو با عاوني ما عنديش. اشنو ندير؟ اشنو ندير؟ والناس اللي تيقولوا لي خرجي خدمي، وبركة من النفاق، وبركة من النفاق، وما تكونوش منافقين، وما تنافقونيش، وما تنافقوش راسكم، وراك عايش مع امك، وراك عايش مع باك، ورا امك وباك اللي هزيرك. انت براسك اللي كتجي كتسب فيا في الكومونتيرات، راه انا راه ما عرفت شنو راه خاصكم ديروا ليا. علاش؟ حيت انا تحملت شحال من حاجة اللي انت ما تقدش عليها، انت اللي راجل ما تقدش عليها، انت راجل ما تقدش عليها. ما تقدش تخلص 40,000 ريال في الشهر وما خدام ما ردام، ما غاديش تقد. علاش؟ حيت كاينين المحسنين هما اللي واقفين معايا، كما هما كون راه ما عارفين. انا دابا فهاد الفيديو هذا ما دايراش للمسخين، وما دايراش للدراري اللي قلال الاداب وقلال اللحية وقلال العفة، وما دايراش للبنات اللي فيهم الطرطره بزاف. هاد الفيديو انا دايرة الناس اللي يقدروا انهم يعاونوني، بغيت نطلب منكم المساعدة. النمرة غتلقاوها في اول commentaire. والناس اللي كيبغيوني وما باغينيش نضيع على انا بنتي، وما تشوفوش في سفيان، شوفوا فيا انا وهاد الدريه هادي، انا اللي يتيمة وهاد الدريه حتى هي. ما داك راه راجل فين ما مشى يعيش، هذاك راجل فين ما مشى غادي يبقى. انا اللي وليه، انا اللي خرجت للزنقه غنتعرض للاغتصاب، انا اللي خرجت للزنقه غادي نتستغل وغنتغتصب، انا اللي خرجت للزنقه غطرى ليا شي حاجة ماشي هي هذيك. اذا الله يسهل عليكم الخوت، اللي بامكانه انه يعاونني يجي يتواصل معايا ويتعاون معايا، بحال عاونتي بنتك بحال عاونتي اختك، حيت انا ما عندي حتى شي واحد. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، وعندها طريبيه انا، ها هي راه هي اللي على ودها انا نشرب البحر، ها هي على وداني، على ودادي ماشي غير نسعى، على ودادي ماشي غير نطلب، لا كذا على ودادي راه لحمي نبيعو، ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل، نفسدو ما عنديش مشكل. لينا الله بنتي، لينا الله، ما عندنا حتى واحد، لينا الله. طلابه كون عرفت شنو اش كنطلب كاع ما دويو، كاع ما دويو، كيف حتى واحد ما يحاسبك. C'est dommage، c'est dommage كتصيفطو في السبوع على هادوك اللي كيلوزو في التيك توك. C'est dommage، c'est dommage، ولينا عايشين في عطيني نعطيك. C'est dommage. لا اله الا الله، لا اله الا الله. المحتوى الزوين ما بقيتوش باغينو، العرا والتقزاب باغينو. اذا انا باش غنعيش انا بالعرا والتقزاب، حتى انا غنتعرى، حتى انا عندي فورمه، نستغل فورمتي ونطلع. المهم الناس اللي بغاو يعاونوني النمرة غتلقاوها في ال commentaire. وشكرا لكم بزاف وسمحوا لي. و اش نهار غادي تسمعوا انا لله وانا اليه راجعون، و الاعداء غيفرحوا، العائلة غتفرح ديك الساعة. صافي بردات القضية النيله منها مشات ماتت، يبكيو عليك واحد شوية ومن موراها يقولوا يا سلام ماتت. عارفه كلشي، تحتاجوا تقولوا لي، انا عارفه كلشي وكنشوف وكنعرف وكنميز وماشي حماره وبزاف ديال الحوايج. المهم اخوتي تهلاو لي فراسكم، النمرة تلقاو في les commentaires، وسمحوا لي وهذا اللي كاين. الناس اللي بغاو يعاونوني راه النمرة في الواتساب، تعاونوا معايا، بغيتو ما بغيتوش اللي بان لكم، وشكرا.